يقروا الناس وكهو. تعطيه يتحدى اي واحد كان عنده برنامج كي برنامجي انا. انت في شعب لا يقرا باش تمد له 60 صفحة. شو نعمل لك يا سيدي؟ انا برنامجي باش نعمل مكتبات في كل قرية. منين التمويل؟ غصبا خليك من التمويل، تو نجيبوا التمويل، تو نبيعوا صباطك والسروالك. مكتبات في كل قرية. من التمويل اللي يتكلموا يقول لك من التمويل. نبيعوا مش تعملوا autoroute ومش تعمل مطارات ترانزيت. منين كل شيء نعملوه؟ منين؟ نعملوا كل شيء. مش الناس تركب ببلاش. نعملوا كل شيء. منين التمويل؟ اقسم بالله انا من اكتافك نطلع مليون دولار. به سي.